اليومين دول درجات الحرارة مش مظبوطة، فالفراخ بتتعب من التغير في الحرارة، وانت مش بتعرف تظبط درجات الحرارة عندك لو انت مربي فراخ. عشان كده تعرف ازاي الفراخ بتاعتك واخدة برد. اولا بتلاقي فيهم صوت زي الشخير، بتلاقي الفراخ بتشخر، وممكن تلاقي اسهالات، وبتلاقي عطسة. دي كلها حاجات بتدل على ان الفراخ اخدت منك برد. لازم تاخد لهم علاج بسرعة عشان الاكل بتاعهم ما يقلش وسحب العلف ما يقلش. ولازم تظبط درجة حرارة المكان بتاعك، العلاج لوحده مش هينفع.